عوافي. كشك بعلبكة على اصوله. ملاحظة، ببعلبك ما بنقول كاشك، بنقول كشك عادي، تمام؟ بيقول كشك هذا عم يعمل حاله من بعلبك. خلونا نبلش، بس قبل ما نبلش اللي مش عملنا follow يعملنا follow و like و comment وحركة ال explore وهول المدري شو repost وهيك، تمام؟ هلا بدنا نبلش بالطنجرة اللي قلنا على الصوبة، نكون مقويين الصوبة كتير منيح. بدنا ننزل بشوية زيت الزيتون، كتروا زيت الزيتون. طيب زيت الزيتون، ومن بعد ما يحمى زيت الزيتون معنا بدنا ننزل فوقه بتوم هيك مفرومين صغار، تمام؟ وكتروا التوم كمان، التوم مع الكشك شيء كتير طيب. والكشك اللي بعلبك ما بينحط له بصل، بينحط له توم. ومن بعد ما تستوي التومة عنا بدنا ننزل فوقهم بلحمة مفرومة على السيخين، وإذا في قوارمة حطوا قوارمة، فيكم تحطوا كمان لحمة خشنة بس على السيخين أطيب، وبتاكلوا شوي على الناهي. أطيب شيء اللحمة النية يا جماعة والله. ننزل فيهم فوق التومة هيك، ومن بعد ما تستوي اللحمة عنا بدنا ننزل فوقها بشوية بطاطا مقطعة مكعبات كتير صغيرة، كل ما صغرت المكعب كل ما طلعت الأكلة أطيب، تمام؟ وهلا بنغطيهم لتستوي البطاطا معنا كتير منيح. ومن بعد ما تستوي البطاطا عنا نسرق منهم شوي، هلا سبوقيني لاحقك، بسم الله. اوه. وهلا بننزل بهالذهب الابيض الكشك بعلبكه، بس اكيد بده يكون معمول على اصوله، مثل ما شايفين بده يكون لونه ابيض مثل الشاش. ننزل فوقهم البطاطا فيهم وبنقلبهم شوي. وهلا بدنا ننزل فوقهم بالمي. تفضل لاني نملى القلل عريت محمد هنادي ونبرق المي. قال احط لكم من هيدا. بننزل فوقهم بالمي ملح، وهلا بنتركهم ليغلوا غلية صغيرة. هلا اجى وقت الاكل، شوفوا لي على هالمنظر يا جماعة، يا ويلا ويلا. ما فينيش عليكم كتير الملعقة احلى ما طرطش الدنيا، بصير بدي اشتغل ساعة من بعد الفيديو. هلا بنصب شوي، يا سلام يا ويلا ويلا، قسما بالله الريحة يا جماعة غير شكل. هلا بنحط فوقهم شوية كمون وشوية حر احمر على وجههم، بتحطوا لكم شوية زيت الزيتون. يا سلام انا جوعت. يلا نحركهم شوي. واكيد يا جماعة حد الكشك بدنا زيتون، بدنا مقدوس. هالسنة مقدوسات امي غير شكل، هن كل سنة طيبين بس هالسنة غير. وبدنا طبعا كاسه شاي اكرك عجب. تعالوا نذوق، بسم الله. wow يا ويلي يا ويلي شو طيبين قسما بالله، شي فاخر على الاخر. هلا بدي سكر، بدي اروح اكل. بعد مش عملنا follow يعملنا follow. الى اللقاء.